السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنيئا للسي سعد مراد على الرتبة الأولى في رياضة السامبو تباري في وزن أقل من 79 كيلوغرام. نتمنى له التوفيق إن شاء الله ومسيرة موفقة، وكذلك الأب ديالو مشكور على المجهودات الجبارة اللي كيقوم بها، نتمنى له التوفيق. تفضل سي سعد. هذا الشيء بفضل الله سبحانه وتعالى، الحمد لله، وترجع الشكر الجزيل للاب ديالي وبالاخص الاساتذة ديالي، بالاخص الاستاذ سيف، الجمعية ديالنا، جمعية الصناديق المدينة القديمه. الحمد لله، هادشي بفضل سيدي ربي، وان شاء الله القادم افضل ان شاء الله، ان شاء الله في البطولة الافريقية والبطوله العالم ان شاء الله من جديد. ان شاء الله، باذن الله بالتوفيق. هنيئا لك سي سعد مراد، الاب ديال سي سعد، تفضل. اولا كنشكر الجامعة المغربية ديال رياضة السومبو على المجهودات اللي كتقوم بها باش développer هذا ال sport au niveau national، وكنشكر النادي على راسه le maître سيف على المجهودات اللي دار معنا، وكنتمناو يكون القادم افضل ان شاء الله في l'Afrique و pourquoi pas au niveau supérieur، الله يوفق الجميع. شكرا، تبارك الله عليكم، هنيئا لكم، بالتوفيق ان شاء الله. انت كاع ما خدام كاع، شوف ما خدام كاع.